السلام عليكم، نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. عرفت راسي تعطلت شحال هادي ما حطيت فيديو، تقريبا شي شهرين ولا 3 شهور ما حطيت فيديو. عارفه راسي دايرة الغلط، mais معليش عذروني البنات، ما عنديش المشاهده، ما كاينش لاش نبقى نضرب تماره على الفيديو والمونتاج ونحط وما تكونش عندي المشاهده. المهم الا بغيتو البنات مرحبا بكم، راه عندي التيك توك، راه كنحط فيه وصفات، كنحط فيه شحال من حاجه، كنحط فيه راه نفس السمية تاع القناة. كما قلت لكم، واش ما نعرفوش مني انا ولا من القناة ولا من اليوتيوب ولا من الناس اللي ما كتفرجش. المهم جيت نشارك معكم واحد المسيمنات بالشحمه، بالبصله والشحمه، كيجيو رائع رائعين والبنه البنات يا سلام، والتوراق ما شاء الله. اللي غتجربوا غادي تحماق عليه وغادي ان شاء الله غيصدق لكم 1,000,000%، ماشي حتى 100%. وكيجي مورق، كيجي غزال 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 غزال. ونبداو على بركة الله المقادير. اول حاجة البنات اللي خديت العجانه، ما عندكمش العجانه ديروا القصعه. انا ما كنقدرش نعجن بيديا، كنخدم بها بزاف يديا، ما نقدرش نعجن بها. خديت العجانه ديالي. خديت تقريبا 125 غرام ديال الدقيق الفينو البنات، الفينو داك الرقيق اللي كيقولوا له الزرع الرقيق، ماشي المتوسط، لان المتوسط انا كندير به الحرشه والرقيق كندير به المسمن بزاف. خديت 3 الكيسان تاع الدقيق، قولوا 3 المرات 125 غرام. المهم كاس تاع الفينو و3 الكيسان تاع الدقيق. غادي ندير واحد الخميره اللي كتكون فيها 8 غرام، غادي ندير غير النص ديالها، ديال شحال غتجي، غتجي 4 غرام، 4 غرام تاع الخميره. نقولوا واحد الراس تاع المعلقة تكون عامرة تاع الخميره، وغادي نزيد واحد شوية تاع الملحة. بالنسبة للملحه على حسب الذوق. صافي غادي ندوز للعجانه اللي غادي تعجنها. غادي ندير البنات الماء يكون ما سخونش وما يكونش سخون بزاف، يكون غير دافي. غادي نخليها تقريبا واحد، وانا خليتها تقريبا شي ربع ساعة وهي كتعجنها على machine. عطاتها الدلك مزيان، عطاتها الدلك. لا كنتو نتوما غادي تدلكوها بيديكم، ديروا الا ما كنتوش تقدروا تدلكوها بيديكم، ديروا المهم عجنوها وجمعوها وديروها في بلاستيكه وخليوها ترتاح واحد الساعة. راه كتعجن راسها البنات، كتعجن راسها، راه نفس النتيجة تاع الدلك بلا ما تعيوا راسكم. صافي كما شفتوا معايا هنايا تجمعات العجينة ديالي مزيان ودلكات مزيان مزيان مزيان. انا العجينة البنات، عجينه المسمن كنحطيها الوقت بزاف بزاف بزاف. صافي هنايا العجينة ديالي تجمعات، دقتها واش مالحة واش مسوسه، ضروري الدق على حسب الذوق ديالكم. هنايا غادي ناخذ القصعه اللي غادي ناخذ العجينة ديالي اللي ارتاحت، خليتها ارتاحت تقريبا شي 25 ولا 30 دقيقة في ال bol. وصافي هنايا خرجتها من ال bol، شفتوا معايا البنات ضروري تجبد وما تقطعش. غادي ندهنها بواحد شوية تاع الزيت وغادي نغطيها ب film alimentaire. غادي نخليها تقريبا واحد، المهم انا كنعطي الوقت، خليتها تقريبا شي ساعة حيت كان عندي الشغل في الدار، كل خطره كندير شوية، كل خطره كنجي ندير شوية حتى نكمل المسمن ديالي. صافي غادي نغطيها ب film alimentaire وكما قلت لكم غادي نخلوها على جنب حتى تطلق مزيان وندوزو la farce ولا الحشوه. دابا غادي ندوزو la farce. انا خديت واحد شوية تاع الشحمه البنات باش تعلق الزرده، اللي واحد شوية الشحمه ديال الغنمي ديال من جهة الكلوه، يقدر هو يطحنها لكم ولا طحنوها نتوما في الدار ولا قطعوها مرصيات غير صغار، راه نفس النتيجة، راه كتذوب دغيا مع البصله. صافي طحنتها مزيان حتى رديتها بحال ذوبتها، بحال ولات كفته، بحال كما بغيتو. المهم كيبقاو شي مرصيات تما اللي كتكون شاداهم شوية تاع الشحمه، كنقطعهم هكا شوية بيديا ونعاود نطحن. خديت واحد هكا، خديت واحد المقله اللي غندير فيها كاع ديك la farce. المهم درت فيها الشحمه كما تشوفوا معايا هنايا، الشحمه اللي طحنت رجعت على كما الكفتة. ما تديوش عليا البنات راه ما تنعرفش نعبر. المهم رجعت كما الكفتة باش تذوب دغيا دغيا دغيا، كتذوب البنات ودغيا la farce كطيب. غادي ناخذ واحد البصله كبيرة اللي قطعتها على 4، غادي نطحن جوج بجوج كما كتشوفوا معايا. طحنت النص الاول وغادي نزيد النص الثاني وغنديرها في واحد الشبكة اللي غتصفى من الماء. ضروري البنات الكفتة تصفيوها من الماء باش ما تطلقلكمش الماء في العجينة، باش يجيكم المسمن مورق وغزال. وهنايا كانت عندي واحد شوية تاع الفلفله في ال congélateur، حتى هي شديتها طحنتها. الا كان عندكم فلفله الوان علاش لا، حتى هي شديتها طحنتها هكا بحالها بحال البصله بحال الشحمه. وغادي نزيد ديك البصله اللي صفيتها في الشبكة كما كتشوفوا معايا، صفيتها غير في الشبكة ديال القهوه. وغادي ندوز للمسمن. شوفوا معايا البنات، خليته عطيته الراحة الراحة الراحة. كما قلت لكم انا المسمن كنعطيه الوقت باش يعطيني الطوع، باش يصدق ليا، باش من نقرصو هكا. المهم ضروري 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 المسمن كتعطيوه الراحة، من ما بين عجنه وعجنه، ما بين تقطيعه وتقطيعه، كنخليه انا وكنعطيه الوقت. هذا هو السر باش ينجح لكم البنات المسمن. راه تنخليه تقريبا الا خدمته في الصباح، الا عجنته في الصباح، تنخليه حتى العشية وعاد كنخدمو. صافي هنايا قطعتهم على شكل كويرات بحال المشماشه، قد المشماشه، ودهنتهم بالزيت وخليته عاوتاني واحد تقريبا واحد 15 دقيقة وغلفته ب film alimentaire. هنايا بالنسبة للحشوه ديال الشحمه والفلفله والبصله، زدت عليها كمية ديال القزبر والمعدنوس، زدت عليها تقريبا واحد معلقه كبيرة ديال الثومه بودره. ضروري البنات الا كانت عندكم الثومه بودره من الاحسن، احسن من الطريه، لان كتعطي واحد البنه غزاله غزاله غزاله. زدت واحد شوية تاع الكمون. هنايا ما بغيتش نزرب لكم البنات باش تبان لكم العطريه. زدت تقريبا معلقه صغيرة تاع الكمون، زدت البزار. الا عندكم البنات السودانية ديروها، انا ولادي كياكلوا السمن تاع الشحمه ما بغيتش نديرها لهم حارة. زدت واحد شوية ديال السكينجبير، واحد المعلقة حتى هي صغيرة تاع سكينجبير. زدت واحد شوية تاع الخرقوم حتى هو، واحد المعلقة ما عامرش تاع الخرقوم. وغادي نزيد معلقه كبيرة ديال التحميره. التحميره ضروري منها من المسمن تاع الشحمه. هنايا الملحة على حساب الذوق، انا فاش كنت كنطيبها جاتني شوية مسوسه، عاد زدت الملحة غادي تشوفوها معايا. وبالنسبة للتحميره كما قلت لكم معلقه كبيرة تكون عامرة، ضروري منها البنات التحميره ضروري كتكون في المسمن تاع الشحمه. صافي دابا غادي ندوز نطيبها كما كتشوفوا معايا. هنا غادي نخلطها واحد شوية. هنا خليتها هاد العمارة هادي خليتها واحد تقريبا واحد 10 دقائق هكا حاطاها على جنب. كنت مشيت خرجت وجيت خليتها حتى تشرملات بوحديتها. وصافي دابا غادي ندوزو نطيبوها. فوق البوطه ولا فوق une plaque. انا عندي هاد la plaque هادي البنات كتسهل عليا العملية بلا ما نمشي فوق la plaque ولا فوق ال cuisinière باش نطيب. كنجيبها هنايا الوسط ونحطها وكتسهل عليا العملية. رخيصة البنات، كتباع في كارفور الا بغيتوها، دايرة 19 ولا 17 اورو باش شريتها. ولكن الضو ما نقول لكمش، المهم استعملوها مرة في السيمانة ولا مرة في 15 يوم. صافي هنايا زدت تقريبا ثلاثة تاع المعالق تاع زيت الزيتون، ماشي الزيت العادية البنات. بغيتو ديروا الزيت العادية عادي ديروها حيت كاينه الشحمه. صافي خليتها تقريبا واحد ربع ساعة وهي كتشحر على عافية مجهده، حيت هذا فيه jusqu'à فيه حتى ل5، درتو على 5، درت الحرارة على 5، شحرتها مزيان حتى المهم حتى طابت مزيان ديك البصله وديك الفلفله ما بقاش كتبان لا هي البصله. ضروري البنات من التشحار من هاد la farce. شوفوا معايا هنايا شوية غادي نطفي عليها البنات وغادي نوريكم النتيجة ان شاء الله. هانتوما كيما شفتوا معايا هنايا ما زربت لا فيديو لا حتى شي حاجة، طايبه داخلها الطياب، طايبه مزيان مزيان مزيان، باش حتى لا درتوها في المسمن وبقى لكم المسمن وسخنتوها باش ما تضركمش البنات. كما شفتوا معايا طايبه مزيان مزيان مزيان، ضروري خاصها طيب. وبالنسبة لهذه كما شاركتها معاكم راني قلت لكم شريتها ب 19 اورو من كارفور، رخيصة. انا هذه ضروري تكون عندي، شي خطره كنطيح en panne في البوطه كنلقاها هي كنلقاها غير هي. المهم صافي غادي نخلي هنايا الحشوه ديالي تبرد، نخليها على جنب غير تدفى ماشي حتى تبرد، وندوزو باش نعمرو المسيمنات ديالي. صافي هنايا حتى ارتاح المسمن ديالي مزيان كما شفتوا معايا البنات، كيعطيني الطوع وما كتقطعش كما قلت لكم. ضروري ضروري المسمن يرتاح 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 مزيان. ندير معكم الاولى. هنايا الاولى كنعمر مزيان la farce وكنديرها على شكل مربع حيت غندير وحده في وحده. ندير الثانية كذلك، الثانية اللي غادي نخشيها في الاولى حتى هي عاوتاني قرصتها، ومهم حتى هي قرصتها ودرت لها غير شوية واحد شوية ديال بحال هزيت غير ليدام، وغندير ندير الاولى في الثانية ونخليها ترتاح. نعاود معكم الثانية ان شاء الله. المهم الفيديو راه شارح نفسه البنات. صافي هنايا ساليت كاع المسمن اللي عندي. غادي نبدا نطيبهم. درت الفراح فوق البوطه باش تسخن مزيان، ودرتها على عافية مهيله البنات، متوسطه ماشي مهيله، ما بين تكون مهيله وما بين تكون مجهده، ما تكونش مجهده بزاف باش ما يتخطفش ليكم المسمن ديالكم. صافي قرصها على شكل مربعات ويكونوا الحواف ديالها يكونوا مقادين، وغادي ندوزو للبوطه. بالنسبة للبوطه البنات كما قلت لكم درتها على عافية متوسطه، كي كنحطها البنات كنحسب 5 ثواني وكنقلبها، عاوتاني كنقلبها للجهة الاخرى وكنحسب 5 ثواني وكنقلبها. الفيديو راه ما قطعت منه حتى شي حاجة، ولكن انا مزرباه هاد القضية هذه البنات اللي قلت لكم تاع 5 ثواني و5 ثواني كتخلي المسمن ديالكم كي كنقولوا له كتخلي المسمن يتنفخ، حيت دايرين غير راس المعلقة ديال 4 غرام ديال الخميره كيخلي المسمن يتنفخ وتيكون مورق من الداخل، والعجينه باش ما تخطفش ليكم من الداخل، باش ما تخطفش، باش ما توليش معجنه. كنبقى على هذه العملية هذه حتى كنطيب المسمن ديالي مزيان مزيان كما كتشوفوا معايا. عرفتوا البنات خطير والله العلي العظيم، غير جربوا على حسابي غادي تشوفوا معايا كي كيجي مورق، كيجي غزال غزال غزال. هنا غادي ندير معكم الثانية كذلك، غادي نوريها لكم طايبه كما كتشوفوا معايا. هنا ما بغيتش نزرب الفيديو حتى تشوفوها على خاطركم. طايبه البنات محمرة، غادي نحلها لكم تشوفوها كيفاش مورقه، واخا سخونة حرقاتني. المهم معليش، شفتوا كي كتجي، كيجي رائع البنات المسمن غزال غزال غزال. ان شاء الله رمضان ما بقات له والو، بقات له واحد 4 شهور هو معنا. انا كنحماق على المسمن تاع الشحمه، كديروا حتى امي كديروا غزال. شوفوا البنات التوراق كي داير، الا خليتو المسمن ديالكم يرتاح كيجي التوراق رائع، ما كيجيش مدقص من الداخل. وهنايا غادي نجي نوريكم البنات الشكل النهائي تاع المسمن ديالي. غادي نحل معكم وحده، اش غنقول لكم، المهم جربوه وردوا عليا في les commentaires، تيجي غزال. شوفوا البنات التوريقه ما شاء الله، غير هو خاصو يرتاح. راني من قبيلة وانا نقول لكم خاصو يرتاح خاصو يرتاح. هنايا قطعت وحده معاكم، كما كتشوف معايا غزال غزال غزال. وصافي حبيباتي، هنا كيكون تسالى الفيديو ديالي. ما تنساوش abonnاو في la chaîne، تخليو لي des commentaires، des j'aime، وما تنساوش تبارطاجيو الفيديو مع حبابكم وصحابكم باش تعمل فائدة. والسلام عليكم.